يا عادل بالله. يا عادل بالله، دعني نزيد عشقا. إذا نتوب لله، عشقي لمن يبقى. إذا نتوب لله، عشقي لمن يبقى. هذا العمل، واحنا حزب عمل بالطبيعه، لانه البلاد نتاعنا لا غير لا غير، ما نشوفوش حزب نجم البلاد ما غير عمل. وتدحرج الثورة، تدحرج، وقريب الناس كلها assistés ويحبوا يخلصوا ما غير يخدموش وكذا، ياسر مظاهر معناها ما هياش نتاع المرحله. هذاك علاش نركزوا على العمل في الفترة هذه، اذا بالجد نحبوا نقدموا بلادنا وننهضوا بها. منظمة الأعراف طالبت بدسترة حرية العمل، لكن اتحاد الشغل احترز شوية. كقيادي سابق، كيفاش ترى الموضوع؟ اعتقادي ما جاتش في السياق اللي لازم يصير. فحرية العمل فهموها النقابين كمعناها ضد معناها الأضراب وضد كذا، طبيعي معناها كذا. ولذا العمل هو في الحقيقة مش في حاجة إلى دسترة، لكن المفروض كان من المفروض يوقع الحديث في الدستور حول معناها العدالة الاجتماعية أو قضية التشغيل والاقتصاد، على الأقل معناها إشارات معناها في الاتجاه هذا لتثبيت معناها العمل كتخوف معناها. أما احنا مع المبادرة الخاصة، مع العمل، مع تطوير منظومة الإنتاج معناها. يا عادل بالله.